I know they know, I know they know, yeah. I know that they wanna do all the shit I've been doing, but they cannot do it. I whip through my city, my gang rolling with me, no time to stop, we keep it moving. I know my stock has been rising, boy, I'm on the come up, there ain't no debating. I know that baby girl want me, she said come and get it, it's mine for the ومعكم مرسالية، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تشوفوا هذا الفيديو. معكم مرسال. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. بهذا الفيديو كمان حبيت اعمل لكم شيء غريب، هو اللي راح اعمل فيه مقلب ثاني، لكن هذا المقلب مو راح يكون مكالمة ولا شيء، راح يكون على الارض الواقع. مع انه هذا المقلب يعني صراحة لحد هلا ما بعرف شو اسميه، لكن على المونتاج راح اشوف هيك عنوان جذاب وحطه. وهالمقلب راح يكلفني، مع انه كلفني صراحة، وجبت اغراض من امازون اللي هو هدول هن. مثل ما شايفين هذا هو المكياج اللي راح احطه على اساس انه اكلت ضرب فيه. هلا بعد ما اخلص بتشوفوا اكيد. وهذا ال wax اللي بدي احط على اساس انه انا اكلت ضربه بالسكينه، فحيكون انه يبين جرح. وهذا المقلب حاعمله في المتابعين على اليوناو كمان. هلا بس سكر بس حنشوف شو ردة فعلهم كمان. فخليني على السريع احط هدول قبل ما يجي اخوي، لانه اذا اجى اخوي شافني عم حطه، لانه ما له خبر اصلا انه انا جايب هدول، كرمال اعمل فيه مقلب. راح على السمان حتى يجيب كم سمان، هي الله من زمان ما قلتها. راح على السوبر ماركت حتى يجيب كم غرض ويجي، فانا لازم استغل هالوقت وخلص بسرعه. فانا راح اعمل هلا الشكل انه على اساس واحد اكل ضرب. راح نشوف هلا. طبعا الالوان راح نحتاجها هي مثل ما شايفين الاسود وشوية بياض وشوية زرق كمان وشوية من حمار. طبعا الريش هذا الشيء اساسي بالرسم لحتى يكون الرسم ناجح، وانا ماني محترف بهذا الشيء، لكن يعني محاول اعمل شيء يشبه الجرح الحقيقي. فهمتوا علي كيف؟ وهلا راح نحط شوية فازلين على وجهنا لما نحط ال wax مشان يلزق عليه ما يطب كل شوي. فهمتوا علي كيف؟ فحاولوا انكم تحطوا الفازلين، يعني شيء اساسي او صمغ اذا عندكم كمان. طبعا هلا راح نحط ال wax حتى يبين انه كشرح لكم، حتى يطلع لون الجرح، يعني على اساس انه واحد اكل بوكس على وجهه ووجهه منفوخ فبطلع اللون هذا. فهلا كمان رح نحط اللون الاحمر. اللون الاحمر شيء مهم كتير كتير. هذا اللون الاحمر هو غامق، فلازم تحطوه حتى تبينوا للشخص اللي قدامكم انه عن جد انه انت اكل ضربه. فهلا خلينا نشوف كيف رح يصير. وطبعا لانه انا ما عندي قطن حطيت شوية محارم، يعني لو انتم لو بتحطوا قطن لسه احسن واحسن، قطن مع wax بيطلع شيء كتير حلو. فبعد ما تحطوا المحرمة بتدهنوا شوي فوقها كمان حمار. وهلا رح نحط شوية زراء، لازم الزراء شيء يبين اساسي، يعني مثل انه اكل ضربه نظامية. مثل ما شايفين انا لحد هلا عملت هيك، بعرف انه مو كتير ناجح، بس يعني واحد اذا شافه من بعيد اكيد رح يعرف انه هذا جرح حقيقي، ما راح يقعد يفكر انه انا جبت اغراض وقعدت عملت شيء. فلحد هلا كل شيء تمام. بس رح اروح اغسل ايدي، حط ما في داعي اغسل ايدي، في محارم، بس نظف ايدي مشان ارجع احط ضربه على العين، ضربه سوداء وحمراء، واكيد رح يكفي الحال ان شاء الله. هاي الكدمه رح تفيدك كثير، ورح تخلي الشخص اللي قدامك يصدقك انه هاي ضربه، مشان على اساس انه اكل الضربة. مثل ما شفتوا لحد هلا بكون خلصت كل شيء تقريبا. هاي رح عيفها على اساس انه الكلب او شيء عضني، فالجلده هي تم. فهلا رح نشوف كيف رح تكون ردة فعل. لا لازم زبط الوضع بالبيت ونظف كل شيء وحط الكاميرات حتى لما اخي يدخل على البيت ما يحس اني انا عم اعمل فيه مقلب. فهمت علي كيف؟ فيلا راجع لكم ثواني بس. هلا خلصت كل شيء وحطيت المكياج بشكل منيح، وانتم كمان يعني انا شوفوا حطيته يعني بشكل انه ما يبين انه فورا مكياج، بس اذا واحد دقق فيه لخ 3-4 دقائق رح يعرف انه مكياج. فهمت علي؟ اخي ما راح يلحق يعرف، لانه راح اقول له مثلا انا كنت عم اتقاتل فجيت على البيت، اقول له يلا تعال على البيت على السريع. فهمت علي كيف؟ فشوفوا الشكل كيف راح يكون. طبعا هلا راح اتصل على اخوي مشان اعرف وينه، حتى اعرف كيف اجهز الوضع. يلا هلا بالعادة نحن نحكي بتركي بالبيت، فاذا حكيت معه بالعربي رح يرد علي بالعربي، فاذا بالفيديو شفتوا كلمات تركية لا تستغربوا. الو. ايه محمد، وينك اخوي؟ بالماركت. ليش؟ مطول؟ في شيء؟ ما في شيء، بس تجي تعال نحكي. والله شيء. خلص بس تجي، ما في شيء. ايش؟ ما في شيء، ما في شيء، بس تجي بنحكي. يلا ناطرك. يلا انا بدي اشتري الماكينة. ماشي، اشتري شو ما بدك وتعال. يلا يلا. ناطر، انا ما حاب الا تعب بسرعة، لانه في اغراض رح اشتريها حرام يعني تعبوا، يروح على السوق يرجع يرجع فاضي. فهلا بدي اكيد الله وحس رح يصير شيء، فانا رح اقوم ركب الكاميرات، رح ركب كاميرا هاي ورح ركب الموبايل كمان مشان هيك يكون اكثر من زاوية. يلا. ناظر، ناظر، علي، ناظر، ناظر، ناظر. ملعون ابوك يا فقر حاوجني للاندال. ما في شيء يا اخوي، والله ما في شيء، ما في شيء. قوم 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 قوم، والله ما في شيء. قوم قوم لك هذا مقلب، قوم قوم لك، قوم مقلب، قوم لك، قوم مقلب، قوم لك، قوم مقلب، قوم مقلب، قوم علي، قوم مقلب، قوم اخوي ما بمشي لك، قوم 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 قوم. كنت راح اعمله اكثر من هيك بس خفت يصير لك شيء. قوم وقف قلبي يا الله، جيب لي مي. خذ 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 خذ. قوم قوم لك، قوم قوم، ما في شيء، قوم ما في شيء اخوي، والله ما في شيء، قوم. والله العظيم بس كيف كان؟ لا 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 تجي بربك. ما بين مقلب اخوي من اول دقيقة؟ ما بين سؤال. لك عم بشوف ردة فعلك. ايه. تخيل والله مثلا ميت صار لي شيء. يا معقول؟ لا ولا ايش بنت انت اخوي؟ لا لا لا. عليك ما مثل ما شفت المقلب اكل اخوي، وهلا رح اطلع على اليوناو، رح اعمل مقلب مع المتابعين. مثل ما شفتوا عن جد هلا ما بعرف شلون، والله خفت عليه عن جد المرة، خفت انه هو يعمل فيني مقلب، فهمتوا علي كيف؟ لانه تشطح يعني، ما انا صرت اقول هو عم يعمل فيني مقلب ولا بيعرف ولا شيء. حماد كنت بتعرف؟ تمام حبايب قلبي، بس لحد ما وصلنا لاخر الفيديو رح احاول اعمل فيديو ثاني واعمل نفس هي الطريقة، رح اعمله ورح نزله بالقناة مرة ثانية ان شاء الله، لكن هالمقلب رح يكون مع المتابعين ومع ناس ثانية. اذا حبيتوا الفيديو كمان ما تنسوا like للفيديو وتشتركوا بالقناة، خلينا نوصل 100,000 subscribe، يعني لازم نوصل 100,000 subscribe حتى ناخذ درع. بحبكم كلياتكم، رح صور صور بالكاميرا ونزلها على الانستغرام مشان تشوفوا كيف رح يطلع الجرح بصورة واضحة. بحبكم كلكم. I know they سلام. know, yeah. I know that they wanna do all the shit I've been doing, but they cannot do it. I whip through my city, my gang rolling with me, no time to stop, we keep it moving. I know my stock has been rising, boy, I'm under.